Applications to linked list. من ال applications المهمة عندنا لل linked list اللي هي ال radix sort. ال radix sort is a non-comparative sorting algorithm in which we are not comparing اللي هم ال elements in a list, for instance, with each other. زي ما شفنا بال merge sort وبال insertion sort، عملية المقارنة بتتم ما بين اللي هم elements. بنمسك element بنقارنه مع element ثاني، بنشوف إذا they are misplaced بنعمل swap بينهم and so on. ما في حالة ال radix sort, it works by taking the least significant digit of the values to be sorted، بعدين sorts the list of elements based on the digits. على سبيل المثال لو نشوف عندنا ال elements الموجودة عندنا هون مخزنة ب array ال size تبعها 7. ال solution: we consider 0 to 9 linked list. الحل عندنا نعمل 10 lists، كل واحدة منهم بتمثل digit which each significant digit can be. نحكي عن نظام 10 أرقام موجودة عندنا بنظام 10. معناها ايش بنعمل هون؟ نعمل 10 digit، 10 lists عفوا، كل واحدة بتمثل digit من 0 ل 9. We are going to sort each element into one of these lists that we are going along as we are going along. ال total موجود عندنا هون بده يكون total of 10 lists. 0 ل 9 refers to the actual numbers. لو نشوف عندنا هون، هي حطينا ال data. اول step we take اللي هي least significant digit اللي هي ال ones column. راح نبدا انه ناخذ اللي هي اول digit موجوده عندنا اللي هي خانه الاحاد. عندنا هون خانه الاحاد لرقم 9 هي 9، للرقم 169 خانه الاحاد هي كمان 9، 739 9، عندنا هون بتطلع 8، عندنا هون الصفر، عندنا هون الخمسة، وعندنا هون الستة. كيف بدنا ناخذ خانة الآحاد؟ لو نمسك أي رقم فيهم، مثلا اللي هو 169، ناخذ باقي قسمته على الرقم 10 اللي هي كم تطلع لنا؟ 9. 169 تقسيم 10 بتعطينا اللي هي 16، وباقي قسمتها 9. طب لو نمسك رقم من خانة واحدة زي الرقم 9 الموجود عندنا هون، نحكي 9 mod ال10، باقي قسمة 9 على 10 هي فعليا 9. 9 تقسيم 10 صفر، والباقي عندنا 9. تمام. لو نيجي معناته نشوف عندنا نطبق ال procedure هاد على الارقام الموجوده. هي عملنا هون creation ل 10 linked list. تمام، عندنا هي ال linked list الاولى هي 0 1 2 3 4 لحد 9. نمسك اول رقم موجود عندنا اللي هي 9، باقي قسمة 9 على 10 كم تعطينا؟ اللي هي 9. نيجي معناها على ال linked list هاي وبنضيف عندنا هون، نعمل create ل node وبنحط فيها اللي هي الرقم 9. طبعا هاي اخر node موجوده عندنا، وين بدها تأشر بعدها؟ على ال null. نمسك هاي اول node، نيجي على الرقم اللي بعده بال array اللي هي 169 mod ال10 كمان بتساوي عندنا 9. معناها بنيجي نعمل هون node جديدة، بنخزن جوا هاي ال node اللي هو الرقم اللي هو 169. نيجي لل 739 mod ال10 نفس الشيء عندنا 9. نيجي معناها عوين؟ على اللي هي ال linked list اللي بتمثل رقم 9، بنعمل insert last. معناها المبدأ عندنا هون شو بده يصير؟ Insert، عفوا، insert at final، insert at end، insert at end of the linked list. بدنا نمشي معناها لحد ما نلاقي آخر موقع عندنا. كيف بدنا نعرف آخر موقع؟ إذا ال next له بيأشر على null بنضيف هناك node. نعمل هون معناها كمان node اللي هي فيها 7 3 9. نيجي للرقم اللي بعده، 5 3 8 mod ال10 كم تعطينا؟ 8. بنضيفها وين معناها؟ على ال linked list تبعت الأرقام اللي هي 8 5 3 8. بعدها عندنا اللي هي ال10 mod ال10، وين راح تيجي؟ على الصفر. بنضيف هون node نخزن فيها الرقم 10. الخمسة بنضيفها اللي هي هون ال linked list تبعت الخمسة. ال36 تطلع لنا اللي هي بتساوي اللي هي 6. معناها وين بتصير عندنا الإضافة بهاي الحالة؟ تيجي عندنا هون. ننتبه طبعا إنه أكيد كل واحدة منهم بالنهاية طول الوقت، فعليا مش بس بالنهاية، بدها تكون آخر node عندنا بكل linked list بتكون تأشر على null. نطلع منها هال data، صارت ال linked list تاعت الصفر فيها الرقم 10، تاعت الثلاث فيها 36، 5 and so on. طب ممكن يحكي الواحد طيب ال10 موجودة بالصفر، طب ما هي مش صفر، أكيد مش صفر، بس نشوف إيش راح نعمل هون. بعد هي بعد after round اللي هي فعليا ال data زي ما رتبناها، once we reach the end of the list we make a new array، راح نعمل عندنا هون array جديدة، and we put the values by removing from head of each list. اللي راح نعمله، راح نعمل traverse على ال data الموجودة عندنا هون. راح نيجي على أول linked list، نيجي هيك على linked list تحت الصفر، نعمل كمان array نخزن فيها ال data. نطلع عندنا هون 10، خلصنا. نمشي linked list تاعت الواحد ما فيها شيء، اثنين فاضي، ثلاث فاضي، أربعة فاضي. نيجي على الخمسة، yes فيها data. بنرتب ال data حسب ما هي موجودة. خمسة فيش بعدها إشي، الستة فيها 36. نيجي على السبعة فاضي، نيجي على الثمانية 5 3 8، نيجي بعدها null. نيجي معناها على التسعة، نلاقي إنه في عندنا 9، ال next لإلها 169، ال next لإلها 7 3 9، بعدها خلصنا null. زي كأنه عملنا الخطوة الأولى، رتبنا ال data الموجودة عندنا ال array بناء على خانة اللي هي الأحد. Now we look at the second significant digit in the new array. ايش يعني second significant digit؟ بدنا ناخذ هون اللي هي خانة العشرات. لو نطبق هاي ال data الموجودة عندنا ونشوف، لو نحكي اللي هي العشرة، خانة العشرات الموجودة فيها اللي هي أي رقم؟ 1. نيجي معناها على ال linked list تبعت الواحد، نعمل هون node نخزن فيها 10. نيجي على الخمسة، الخمسة خانة العشرات فيها فعليا اللي هي أي رقم؟ 0. شو معناها؟ راح نعمل node عند الصفر نحط فيها الرقم 5. 36 راح تيجي عندنا هون 538 راح تيجي بعد ال 36. ليش؟ الرقم الثاني خانة العشرات اللي هو الثلاث. نيجي معناها على هاي ال linked list اللي فيها الرقم 3، إذا بنعمل insert at the end، insert at the end، هل هاي إلها next؟ yes. معناها بنيجي هون، هل إلها next؟ no، بتأشر على null. معناها بنيجي بنعمل هون create لل node، بنحط فيها لي 5 3 8. التسعة تيجي وين؟ على الصفر، تيجي عندنا هون بعد الخمسة. نيجي بعدين لل 169 راح تيجي عندنا وين؟ طبعا على الستة. ال 739 راح تيجي كمان على الثلاث. أكيد كل واحدة بتأشر على null طول الوقت. لو نرد نعمل traverse لل data ونرتبها، نيجي على أول linked list اللي هي ال zero، ال next yes في next مش null، نعملهم list 5، ال next تبعها اللي هي 9. نيجي على ال linked list اللي بعدها الواحد، إيش فيها؟ في عندنا هون 10، اللي بعدها التنين فاضية، الثلاثة فيها اللي هي 36، بعدين 5 3 8، بعدين 7 3 9، 4 فاضي، 5 فاضي، 6 فيها 1 6 9، 7 فاضي، 8 فاضي، 9 فاضي. زي كأنه عملنا مرحلة ثانية ترتيب ال data بناء على خانة العشرات. هي ال data موجودة عندنا، هي ال list بهذا الشكل. هلا ايش ضل اخر خطوة نعملها اللي هي now we should look at the third and final digit موجودة عندنا. بدنا نطلع على هي اخر digit اللي هي third digit. بنرد نمشي على ال array مرة ثانية ال elements. اول شيء عندنا الخمسة، ثالث digit فيه فاضية، فوين راح تيجي؟ راح تيجي هون، هي في عندنا 5، بعدها اجت اللي هي التسعة، 19، نفس الشيء، وين بدها تيجي؟ تيجي هون. بعدها sorry, this is not 19, this is 10. هاي 10 يا جماعة، typo مش 19. بعدها ال 36، ال 36 رقم 36، آخر digit مش موجودة، بتيجي على الصفر. 538 عندنا الخمسة، وين نروح؟ على ال linked list المفروض تبعت الخمسة. بعدين عندنا 739 بدها تيجي هون نضيفها اللي هي 7 3 9، هاي linked list. 169 بدها تيجي عند الواحد اللي هي بدها تيجي هون 1 6 9. أكيد كل واحدة منهم بتأشر بالنهاية على ال null. ولو نرد نعمل نفس ال process عندنا مرة تانية، نمشي على ال linked list على أول node، أول linked list موجودة عندنا اللي هي تحت ال zeros، الأرقام تطلع اللي هي عندنا 5 9 10 36. بعدها نيجي على ال linked list الثاني، فيها اللي هي الرقم 169، فاضية فاضية فاضية. ال linked list تاعت الخمسة عندنا 583، بعدين الستة فاضي. نيجي على السبعة، فيها اللي هي 739. طلع على ال data الموجودة عندنا، ترتبت: 5، 9، 10، 36، 169، 538 زائد 739. هي ال data بهذا الشكل صارت sorted. ال final list زي ما احنا شايفينها. Notes، general notes موجودين مع radix sort: the mod value m and the divisor value n go as big as the largest number of the digits inside the array. زي كأنه هون راح نستمر بهاي ال process اللي هي ناخذ ال mod نقسم لحد، عفوا، لحد ما نوصل اللي هي لحد ما الرقم، لطول الرقم اللي له أكبر عدد من الخانات. عندنا هون أكبر عدد من الخانات 4، 3. طب نفرض الرقم هون كان مثلا في عندنا 1، معناها بدنا نمشي كمان خطوة إضافية، نمشي على مين؟ على كل الأرقام بالإضافة لمين؟ للي هي عشان نوصل لل digit الأخيرة الموجودة عندنا هون. In other words, it increases one digit every time until array is sorted. In this example, significant digit increases each time. معناها time complexity، لو نشوف ال time complexity الموجودة عندنا بنحكي this radix sort is big O of k في n، where n is the number of elements to sort، اللي هي عدد ال elements الموجودين عندنا in the array، عدد ال elements الموجودين نعملهم sort، و k اللي هي number of digits، or it can be said for n keys which have d or fewer digits. Generally, k cannot be considered as a constant بهاي الحالة، so it's not removed. هلا ممكن واحد يحكي انه k ما هي constant واحنا اخذنا ال constants، مش راح يهمه كثير، بس بهاي الحالة لا بتهم. السبب لو نطلع انه هون زي ما حكينا قبل شوي، متخيل انه هون في كمان 1 digit، رقم واحد موجود عندنا في extra digit، 4 digits بدل 3. عندنا n digits، معناها بدنا نعمل traverse على ال n digits، على ال n numbers كمان مرة بس عشان 1 digit. So بهاي الحالة k اللي هي number of digits، ده طبعا ال maximum number الموجود عندنا. Okay، معناها ال behavior تبع اللي هي ال radix sort بال best case وال average case وال worst case راح يكون عندنا big O of k of m، given انه k هي عدد digits و n عدد ال elements. طيب، كمان مثال بشكل سريع، لو بدنا نعمل radix sort ل strings، كيف بدنا نتعامل مع ال radix sort ل strings؟ List of words، نتخيل انه هون list of words في عندنا D A B، A D D، F E E، B E E، A C E و E B A. طبعا تطبيق ال radix sort على اللي هي ال strings موجود كتير ويستخدم من ضمن يعني الاستخدامات بتاعت ال radix sort انه نستخدمه لل strings بشكل رئيسي. لو نتخيل هون كمثال نعمل linked list بشكل سريع، نعمل هي بدنا اول شيء في عندنا linked list بدها تكون من ال A، كمان بده يكون في عندنا linked list ال B، C، D، E، F. فعليا هون بده يكون عندنا عدد ال linked list لحد ما نوصل اللي هي Z، يكون عندنا زي كأنه فهرس عدد أحرف اللغة الإنجليزية، يكون linked list بعدد أحرفهم. لو نيجي على أول بنيجي على الكلمات الموجودة عندنا، أول شيء D A B بدنا ناخذ اللي هي إيش هون؟ ناخذ اللي هي أول digit موجودة، تمام، عفوا أول letter، أول letter اللي هو B، معناها بنيجي هون بنحكي D A B، A D D اللي هي add، بدنا نيجي بنحطها هون بما إنها D، بعدين في E راح تيجي عندنا هون، B E، بعد في ace نفس الشيء E بتيجي at last at the end، بعد آخر node موجودة عندنا بال linked list تبعت ال E، ال E B A. جينا هون لإيش؟ لل A، معناها راح نضيفها هون E B A. لأجل السرعة بدي أعمل هون خط مايل، بدي أرد أعمل اللي هي linked list، أرسمهم نفسهم مرة ثانية ونعمل traverse عليها هون مباشرة. طبعا اللي راح نعمله هون نعمل إعادة ترتيب لل data، يعني هاي بدها تصير اللي هي E B A، بعدين D A B، بعدين A D D، F E E، B E E، A C E. نمشي على الحرف الثاني، نيجي هون نفس المبدأ، في عندنا هون لل A لل B لل C A B C D E F ونكمل. تمام. نيجي بحالة ال A، نيجي على ثاني حرف، نيجي هون أول شيء نغير اللون، نيجي على ثاني حرف موجود عندنا، ثاني حرف هون اللي هو عفوا اللي هو ال B، معناها راح نضيفها وين؟ هون E B A، بعدها D A B، حرف ال A راح نضيفها هون، راح تصير هي D A B. نيجي على ثالث كلمة موجودة عندنا اللي هي ال A D D، ماشيين عليهم بالشكل بالترتيب، وال linked list الأولى element element، الثانية element element، الثالثة، الرابعة. جينا هون على D، معناها بدنا نضيفها عند ال add. نيجي على ال linked list تاعت ال E، في عندنا في بدها تيجي عند ال E، بعدين في عندنا B ace بدها تيجي وين؟ عند ال C، نضيفها معناها عند ال C. تمام. بما انه بال case موجودة عندنا هون عدد الاحرف 3، معناها هاي اخر round رح نكون موجود عندنا. نفس الشيء في عندنا ال A B C D E F ونكمل. نرجع على الكلمات، نيجي على ثالث حرف عندنا هون اللي هو ال D. نيجي على ال D معناها بدنا نضيف عند ال D اللي هي D A B. ثاني linked list تبعت ال B، أول كلمة فيها E B A بدنا نضيفها وين؟ عند ال E، E B A. A C E، نيجي هون A C E عند ال A طبعا. بعدها ال A D D اللي هي ال add، عندنا هون A بنضيفها معناها بعد ال A C E، بعد ال ace اللي هي add. نيجي على ال linked list تبعت ال E، في عندنا هون F في بدنا نضيفها معناها هون، وبعدها في عندنا اللي هي ال B، الحرف اللي هو B راح تنضاف هون. واحنا فعليا هيك خلصنا ال linked list. هلا نيجي نرتب هدول الكلمات شو بدهم يطلعوا لنا، بهمش اكتبهم هون. بيطلعوا اللي هم في عندنا ace، بعدها add، بعدها B D A B E B A، آخر شيء اللي هي في F E E. لو نفكر فيها في عندنا ace، أول شيء A A، أول حرف طلع A A، بعدها إجا B، بعدها إجا D، بعدها E، بعدها F. تمام. معناته صار عملية ترتيب للكلمات الموجودة عندنا باستخدام اللي هي حسب ترتيبهم الأبجدي. هلا نطلع على السيناريو الموجود عندنا هون، في عندنا ace وفي عندنا A D D. عشان نتأكد هل ترتيبهم صحيح، أول حرف A A تمام، نطلع معناها وين؟ على ثاني حرف. عندنا هون C هون D، حسب الترتيب A B C D، معناها جاي ال ace قبل ال D، وهذا الكلام صحيح.